السلام عليكم. فيديو اليوم هو على منتوج مغربي 100%، منتوج عالي الجودة. التريد المغربي شكون منا اللي ما كيحبوش، معروف في جميع مناطق المملكة وعنده أشكال وصفات وألوان باش كيتقدم. كل منطقة كتخصص بشكل. عندنا التريد اللي باللحم، وعندنا التريد اللي بالجداد، وعندنا التريد اللي عيب بالزبدة البلدية والعسل. كل منطقة كتقدمه بشكل من الأشكال وكلها روعة، ومش نقدموهم إن شاء الله جميعا في القناة على حسب الاختيارات ديالكم والذوق ديالكم ونزولا عند رغباتكم. ومع اقتراب حلول ذكرى المولد النبوي الشريف، قناة تيستي فتافيت كتقدم لكم وصفات مختلفة اللي تعدلوا بها التريد ديالكم بيدكم باش ترضي جميع الأذواق وتسهل حتى على الناس اللي كيفضلوا أنهم ياخذوا التريد صناعة منزلية. وكنرجع نذكر، التريد ماشي مجرد وجبة، لا، هذه مسألة هوية وعراقة وانتماء للوطن الحبيب.